دونك السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاول نجاوب على واحد التساؤل اللي كيرجع باستمرار في هذه الايام الاخيره، اللي هو اشنا هو الفرق ما بين بالنسبه للتكوين ديال المضيفات ومضيفي الطيران في المغرب. شنو هو الفرق ما بين الدبلوم ديال AAT والدبلوم ديال اتام؟ بمعنى اخر، شنو هو الدبلوم اللي هو اكوي انيماسيون توريستيك et le diplôme ديال accueil animation ou plutôt accueil dans les transports aériens et maritimes اللي هو اتام. en fait الفرق، وبالتالي كاين واحد الصيغه اخرى اللي قد السؤال كيطرح بها، اللي هي اشنو الفرق ما بين الدبلوم ديال التقني والدبلوم ديال التقني متخصص، يعني تكنيسيان سبيسياليزي اي تكنيسيان. en fait الفرق، الجواب على هذا السؤال كيحيلنا على الجواب على سؤال اخر، اللي هو اولا شنو هو العرض من ناحيه التكوين ديال فات بالنسبه دي مانيير سبيسيفيك ديال لي فورماسيون ديبلومونت اللي كاين في المغرب. في المغرب عندنا جوج ديال بالنسبه لهذا التكوين هذا، عندنا جوج ديال العروض. عندنا اولا العرض ديال التقني اللي هو اتام، داكوغ، وعندنا التقني متخصص اللي هو AAT. بالنسبه للتقني بطبيعه الحال هذه التكوين هذه اللي كاينه في معظم يعني المدن الكبرى في المغرب كاين مفتوح للناس اللي عندهم مستوى بكالوريا، يعني نيفو باك. بالنسبه للAAT التقني متخصص مفتوح للناس اللي عندهم البكالوريا. ماتنون شنو هو الفرق ما بين هاد الجوج من ناحيه، يعني الا بغينا نقولوا لا فالور دو ديبلوم؟ ان فيت الفرق يعني بسيط جدا، هو انه ملي كيكون عندك مستوى البكالوريا بعامين ديال الدراسه ممكن توجد دبلوم ديال التقني اللي هو اتام، واللي كيخولك انك يعني تتولج واحد او ترشح، تحط الترشيح ديالك لواحد المجموعه من الشركات، لا في المغرب او لا خارج المغرب. في المغرب كاين العربيه للطيران وكاينين دوت كومباني ايريان، داكوغ، هما مثلا غايانار الا كان عندها شي اوفر او بحال هذا النوع من الشركات، داكوغ. وحتى دول الخليج الا ما كانش كطلب البكالوريا، ولا كان عند الشخص يعني اللي غيقدم الترشيح ديالو واحد المستوى يعني جيد في اللغه الانجليزيه. بالنسبه للدبلوم ديال AAT او الدبلوم ديال اكوي انيماسيون توريستيك اللي هو دبلوم ديال تقني متخصص، يعني تكنيسيان سبيسياليزي، فالاهميه ديالو هو انه كيفتح اولا يعني باب الحظوظ او باب الترشيح للاشخاص اللي عندهم باك بلس 2، يعني اقل عندهم البكالوريا وقراو سنتين ديال الدراسه في هذا المجال هذا، انهم يترشحوا من اونتر اوتر، يعني من ضمن فات لي كومباني ايريان اللي ممكن يترشحوا لها هي الخطوط الملكيه المغربيه. لانه للعلم، باش تكون في علمكم، الخطوط الملكيه المغربيه عندها واحد لو سوي مينيموم ديال ملفات الترشيح هو باك بلس 2، وبالتالي الناس اللي عندهم دبلوم ديال التقني فقط فما يمكن لهمش للاسف، او فاللي عندهم نيفو باك بوغ اتر بلو بريسي، داكوغ، فما يمكن لهمش يعني يوضعوا الترشح ديالهم يعني شركات الخطوط الملكيه المغربيه. وهنا فين كاين بطبيعه الحال الفرق بالنسبه ولازم اننا نشيروا له، هو انه الانسان خاصه الا كان عنده البكالوريا، لانه فين كيكون الاشكال كاين في بعض الشركات بليتو بعض المدارس اللي ما عندهاش الاختيار. بالنسبه للاختيار ديال الشعبه كاين فقط لو ديبلوم ولا لا فورماسيون اتام، داكوغ. وانا بطبيعه الحال هنا كنعاود كنركز انني كنتكلم على لا فورماسيون ديبلومونت، ماشي على التكوين. لا التكوين بالنسبه لشي واحد الشخص اللي يعني عنده الرغبه انه يوجد فقط لو سيرتيفيكا دو سيكوريتي سوفتاج لو CSS، فما محتاجش يعني يدوز من هذا البروسيسوس كامل، لانه كاين بعض الاشخاص اللي ديجا عنده البكالوريا او اللي عنده ما اكثر من البكالوريا ومحتاج فقط يدير لو CSS. دونك ماشي معنيين بهذا يعني هذه المقارنه اللي كنعمل دابا، وهذا يعني الشرح ديال اشنا هو الفرق ما بين اتام وAAT او لا تكنيسيان وتكنيسيان سبيسياليزي. هذا كتبقى فورماسيون ابا او لا فورماسيون سيرتيفيونت ابا. انا كنتكلم على لا فورماسيون ديبلومونت اللي كتكمل بالدبلوم يعني ديال سوا ان نيفو باك بلس 2 او لا ان باك بلس 2. دونك باش نرجع للعرض اللي كاين عند مجموعه ديال المدارس، كاين للاسف كاين اوغوزمون كاين يعني مجموعه ديال المدارس اللي عندها في نفس الوقت عندها لو ديبلوم ديال اتام اللي هو ديبلوم دو تكنيسيان، وعندها في نفس الوقت لو ديبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي AAT. وبالتالي كيكون الاختيار عند الشخص على حسب واش عنده الباك او لا ما عندوش الباك، يولج وحده من هاد الجوج ديال الشعب هادو. الاشكال الاخر اللي كاين هو انه كاين بعض المدارس اللي عندها فقط يعني لو ديبلوم ديال اتام، وبالتالي ملي كيكون عندها فقط هذا الدبلوم ديال اتام، فممكن اي شخص اللي واخا يكون عنده بكالوريا وكيجي مثلا لواحد التكوين معين اللي فيه فقط العرض ديال اتام، فكيولج هذاك الاتام مع العلم انه عنده البكالوريا، ولكن اون فان كونت يعني في الاخر ديال لا فورماسيون كيلقى راسو عنده فقط ان ديبلوم دو تكنيسيان اي نون با ان ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليزي، مع العلم انه الانسان اللي عنده البكالوريا فمن حقه انه يدير دراسه من بعد عامين يحصل على ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليزي. وبالتالي فضروري انه الانسان قبل ما ياخذ القرار يعني ديال النوع ديال لا فورماسيون اللي غيدير يسقسي على راسو، يسول واش شنو هو بالضبط يعني القيمه الاكاديميه والقيمه المهنيه ديال هذا الدبلوم، كيف ما يعني لان هادشي كلشي ماشي اختيار ديال الطالب
الغالب او لا اختيار ديال المدرسه، وانما اختيار او لا سون اكزيجونس ريغلومونتير ديال الدوله اللي حاطه واحد المعايير ديال يعني ديال القيمه ديال الدبلوم من ناحيه واش تقني ولا تقني متخصص. وبالتالي انا شخصيا كيجيني ان فات جو تروف كو سني با نورمال ان واحد الانسان اللي عنده البكالوريا ويدوز نفس المده اللي قداها واحد اللي ما عندوش البكالوريا، ولكن في اخر المطاف غيلقى راسو عنده ان ديبلوم دو تكنيسيان au lieu d'un diplôme de technicien spécialisé. فهاد المساله هاد لو ديتاي اللي امبورطون، كاين ربما بعض الاشخاص كيردوا له البال وكاين بعض الاشخاص ما كيردوش البال، وبالتالي بلوتو خص الانسان ولا بدا يعني يسقسي يعني يكون عنده يسول بحال هذا النوع من الاسئله قبل ما يتخذ القرار، مع العلم انه في الاخر كل واحد الا كان مثلا واحد الشخص اللي هو على كل حال اللي كيهمه ففقط هو التكوين في المجال ديال الطيران والملاحه البحريه، وبالنسبه للقيمه ديال الدبلوم ما كتهموش، فبطبيعه الحال هذا كيبقى الاختيار ديالو. غير زعما مهم انه الانسان يعرف راسو قبل ما يعني يخطو الخطوه الاولى اشنا هو الدبلوم اللي غادي يحصل عليه من بعد النهايه ديال الدراسه. فوالا كنتمنى على تكون جاوبت على هذا السؤال هذا، وراه الاجابه على دوطخ كيسيون ديالكم، اسئله اخرى ديالكم على القناه ديالنا ياس اكاديمي الين كورس.